السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرة اليوم إن شاء الله نتكلم عن أهم التوصيات اللي ينبغي نحن نزود فيها مريض الكومبليت دينشر بعد ما انتهينا من صناعة الكومبليت دينشر وقمنا بكل الإجراءات اللي تكفل أنه نحن حصلنا على كومبليت دينشر جيد وملائم. تبقى الآن أن نزود المريض ببعض التوصيات المتعلقة بالحفاظ على الكومبليت دينشر، طريقة استخدامه، وتقليل أي كومبليكيشنز ممكن تنجم عن سوء استعماله أو عن عدم تنظيفه وغيرها من هاي الاعتبارات. محاضرة اليوم خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي. بيسعدني تلقي أي استفسارات أو اقتراحات منكم، بيسعدني طبعا متابعتكم. أيضا بدي أذكركم باللايك، بالاشتراك والمشاركة والتعليقات، سهل للمساهمة في انتشار القناة وانتشار المحاضرة. بالنسبة للتوصيات، نحن عندنا مجموعة من التوصيات اللي ينبغي أن نزود المريض فيها، تتعلق باستخدام الجهاز من حيث الانسيرشن والريموفال. ماذا متوقع بالنسبة للكومبليت دينشر؟ أنه المريض يعرف شو حدود الكومبليت دينشر وما ممكن أنه يحصل عليه من خلال استخدامه. أيضا كيفية استخدامها للحصول على ثبات واستقرار أفضل، تناول الطعام، الكلام، السعال، العطاس، وضرورة إراحة الأنسجة طريقة ذلك، وأيضا طريقة استخدام وتنظيف هذه الدينشرز، وما يتعلق بجلسات المينتننس والمتابعة مع الطبيب. كل هاي الأمور إن شاء الله حنحكي عنها تبعا. في البداية طبعا نحن بدنا نعلم المريض كيفية استخدام الكومبليت دينشر، بمعنى انه نحن نعلم المريض انه الكومبليت دينشر متوضع على ميوكوزا متحركه محاط بانسجه متحركه، فنحاول نعزز فكره انه هي العضلات نفسها تساعد في تثبيت الجهاز بدل من أن تحركه وتسقطه. على سبيل المثال نعلم المريض استخدام اللسان بتوضعه على السطوح اللسانية للأسنان السفلية بحيث يساهم باستقرار الكومبليت دينشرز. مع الوقت لازم نحن نوضح للمريض أنه هو حيشعر أنه عضلات الخدين والشفاه رح تساهم باستقرار الجهاز بطريقة لا شعورية. رح يشعر أنه هو صار أكثر تأقلما مع الكومبليت دينشر، فنخبره أنه الموضوع حيحتاج وقت لحين الحصول يعني على مردود أفضل من الكومبليت دينشر. بدنا نخبر المريض أيضا أنه هاي العملية، عملية التعود على الكومبليت دينشر، تستغرق وقت يعني تقريبا يحتاج ما يقارب 3 أسابيع حتى نحصل على بعض التكيف، وفي بعض الأحيان ربما يكون نحتاج وقت أكثر. فأيضا نوضح لهذا المريض ضرورة التحلي بالصبر. وهنا نرجع للكلام اللي حكيناه في الجلسة الأولى من البداية، لما نحن شخصنا الحالة وقلنا وصنفنا شخصيات المريض وحكينا أنه من الأمور اللي يجب نحن نوضحها للمريض بحسب الحالة المتوفرة لنا، أنه نوضح له صعوبات الحالة وما ما يتوقع من مشاكل ممكن تواجهنا، وأنه نحن أهم شيء نوضح له أنه محتاجين صبر المريض وطولة باله لحتى الأمور تصير بشكل سلس مع الكومبليت دينشر. هي هيك طبيعة المعالجة بالأطقم الكاملة. أيضا فيما يخص عملية مضغ الطعام، ينبغي أنه نحن نوضح للمريض أنه الكومبليت دينشرز لا يمكن بحال من الأحوال أن تكون بمقام الأسنان الطبيعية، ولا أن تقوم بدورها بنفس الطريقة والكفاءة. لكن نوضح للمريض أنه وجود كومبليت دينشرز هي أفضل من عدم وجود أسنان على الإطلاق. يعني هيك بتكون المقاربة، وليس أنه يعني هل الكومبليت دينشرز زي الأسنان أو لا. نوضح للمريض أنه عملية التكيف على مضغ الطعام قد تستغرق وقت طويل، حوالي 6 إلى 8 أسابيع. ونوضح للمريض أنه عملية مضغ الطعام لازم تكون تدريجية. في الأيام ال3 أو ال4 الأولى ينبغي أنه يقتصر الأمر على التكيف على الدينشر وبعض الحمية الطرية، الشوربات. بأسوأ الأحوال ممكن نحن نقبل بلقم طعامية صغيرة جدا يتم تجزئة الطعام، ونبلغه أيضا أنه عملية المضغ لازم تكون تدريجية. نبدأ بلقم صغيرة، دائما نجزئ الطعام، ونحاول نكون واعيين للمنظومة العضلية سواء على مستوى الخدين أو الشفاه أو اللسان، بأن هي تساعدنا باستقرار الأجهزة وتكون عملية المضغ مريحة قدر الإمكان، خصوصا أنه الميوكوزا لسه ما لا متعودة على اللود اللي بيحصل نتيجة عملية المضغ. فهذا الأمر أيضا بيحتاج وقت لحتى يحصل تكيف على مستوى التيشز ونتجنب حدوث قرحات. طبعا هذا الأمر يزداد يعني صعوبة بالنسبة للتعود على مضغ الطعام
مع مرضى لم يرتدوا أطقم أسنان إلى فترة طويلة، يعني مع الدرد دون ارتداء أطقم أجهزة كاملة، أو لو هم ارتدوا لكن يعني مر فترة طويلة أو وقت طويل قبل أنه نحن نصنع لهم الكومبليت دينشرز الجديدة. فبهي الحالة بدنا نتوقع صعوبات وفترة زمنية أطول في التعود. أيضا بدنا نشرح للمريض، وهذا أمر هو أول شيء رح يذكره، انه بيشعر بعدم الراحه بسبب التدفق اللعابي الزائد اللي بيحصل بطريقه طبيعيه مع ارتداء الكومبليت دينشرز. هون نحن نطمن المريض انه هي المشكله من المشكلات اللي بيتم حلها سريعا، خلال يومين، خلال 3 ايام رح تزول هي الظاهره. ايضا نبلغ المريض بالنسبه للكلام، رح يكون في بعض الصعوبات في نطق الأحرف، في سرعة التكلم وبالطريقة اللي اعتاد المريض. رح يكون في تقييد لحركة اللسان، وبالتالي تقييد نطق بعض الحروف اللي تعود اللسان مع عدم وجود أسنان. إنه هذا الأمر طبيعي. نحن عادة نتوقع إنه مشكلة الكلام مع الكومبليت دينشرز من المشاكل اللي بيتم الحقيقة حلها بسرعة، يعني بيتأقلم المريض بسرعة. بنتوقع خلال 4 أيام تقريبا 5 أيام المريض يكون تقريبا تجاوز هذه المشكلة، وممكن نحن نحثه على إنه يتكلم ويحاول يقرأ بصوت عالي لحتى يدرب المنظومة العضلية والعصبية عنده على الكلام وفق التنظيم أو وفق الوضع الجديد اللي موجود بحكم وضع أو ارتداء الأطقم الكاملة. أيضا بدنا نخبر المريض بضرورة أنه يراجعنا بعد 24 ساعة وبعد 3 أيام وبعد أسبوع. الهدف من هذا الأمر أو من هذا الترتيب هو أنه في 24 ساعة الأولى نحن ممكن نتحرى عن الأماكن الضغط أو أماكن اللي ممكن تسبب تقرحات اللي كبيرة اللي فورا بيظهر أثرها، فبالتالي ممكن نزيلها مبكرا. وبعد 3 أيام بيكون صار في عندي وقت لتظهر الأمور الأقل اللي هي متوسطة، الأقل احتمالا لتسبب القرحات. وبعد أسبوع بنقدر نشوف حتى مناطق الضغط الصغيرة جدا يلي كانت مع الوقت كفيلة بأنها تعمل نوع من السورنس. وهون بدنا نخبر المريض أنه لو صار في أي قرحات بسبب استخدام الدينشرز يكون مطمئن. دينشرز يعني لابد من مراجعة الطبيب، والطبيب إن شاء الله بيعالج المشكلة. طبعا في حال أنه المريض كان تعذر أنه يجي للطبيب الأسنان فورا، بنبلغه دائما أنه بهي الحالة في حال وجود قرحة عدم ارتداء الطقم الكامل لحين مراجعة الطبيب وحل المشكلة. ونخبر المريض أنه موضوع التقرحات مع الكومبليت دينشر في البداية بيكون واضح، ممكن ما يظهر، لكن في حال ظهوره رح يكون بعد 3 تعديلات تقريبا تجاوزناه، وممكن إن شاء الله لا يكون هناك مشكلة من ناحية حدوث تقرحات في المستقبل. طبعا نحن عم نحكي في حال تم عمل الجهاز الكامل بطريقة دقيقة وصحيحة. بدنا كمان نخبر المريض عن طريقة تنظيف الكومبليت دينشرز، لأنه كومبليت دينشرز لو ما تم تنظيفها بشكل صحيح والتعامل معها بشكل صحيح ممكن تسبب مجموعة من المشاكل، مثلا الدينشر بريث يلي بيكون سببه عدم تنظيف الكومبليت دينشرز وبيؤدي لرائحة وحصول مشاكل على مستوى الميوكوزا من تسلخ أو تقرحات وغيرها. بدنا نخبر المريض أنه الميوكوزا نفسها اللي هي مغطاة بالجهاز الكامل تحتاج لبعض الراحة، تحتاج نسمح ببعض الفنتيليشن، إعادة السيركوليشن والدوران من خلال عملية مساج أو تدليك أو مضمضة بماء دافي. هي عم نحكي على مستوى الميوكوزا. على مستوى الدينشر طبعا لابد من تنظيف الجهاز. نحن بنحبذ دائما انه نستخدم قطعة قماش مع مي وصابون مثلا، ما نستخدم الفرشة، لانه الفرشة ممكن تعمل لي نوع من الابريجن، تسحل في مادة الدينشر، فهذا بيؤدي ل تراكم للأطعمة وممكن يعني تعزيز حدوث مشاكل بسبب التصاق هاي المنطقة اللي لم تعد سموث مع الميوكوز. بالنسبة للتنظيف طبعا في بعض المحاليل المتوفرة اللي نعرفها كلها في الصيدليات ممكن استخدامها، ممكن استخدام الالكالاين بيروكسيد الكالاين، بس طبعا برغم انه هو بيملك فعل منظف بس ما كتير بيتعامل لي مع الدينشر بليك. بنفضل نحن انه نستخدم مثلا اما المحاليل اللي حكيت عنها متواجدة في الصيدليات، او ممكن نحن انه المريض اذا كان هو مثلا بيتناول قهوه او مدخن بشكل شره انه ينقع الدينشر هاد. طبعا عم بحكي على مستوى الاكليل بمحلول الهيبوكلوريت الصوديوم لمده 6 ساعات تقريبا لازاله اي تصبغات، ونتخلص بهي الطريقه من الدينشر بليك اللي لها طبعا تاثير ضار على الميوكوزا. كمان بدنا نخبر المريض بالنسبه لراحه اللثه اثناء النوم. نطلب من المريض انه يزيل الجهاز اثناء النوم
ودائما نقول له انه في حال الكومبليت دينشر ما كان موجود في الفم فلازم يكون موجود في الماء، ما لازم يكون في تيشو او ملفوف او موجود في وسط جاف لحتى ما يفقد السائل الموجود فيه، وبالتالي ممكن يأثر على انطباقه ويأثر حتى على خصائصه. طبعا بالنسبة للسؤال اللي ممكن يسأله دائما المرضى انه هل نحن ننقع الجهاز الكومبليت دينشر بالديتول او اي محاليل معقمة فينولية؟ طبعا هذا لا يصح أو لا يجب فعله، لأنه المواد الفينولية بشكل عام تملك فعل ملين للإكريل، فبالتالي نحن بنأثر على بنية مادة الإكريل أو اللي هي جوهر أو هي بتشكل الكومبليت دينشر. بالنسبة طبعا لموضوع عدم ارتداء الجهاز، نحن بننصح المريض بأنه في الحالات اللي بيكون فيها في البيت خارج إطار النوم ومش محتاج يحط الكومبليت دينشر، ممكن انه يزيلها لحتى كمان نعمل موضوع الراحة للميوكوزا واللي بيغطيها الكومبليت دينشر. هون طبعا بدي بس اقول امر انه يستثنى عملية ازالة الكومبليت دينشر اثناء الليل واثناء النهار. يستثنى هذا الامر في اليومين او الثلاث ايام الاولى بعد تسليم الجهاز. نطلب من المريض انه بس في الايام اليومين الثلاثة الاولى انه ما يشيل الكومبليت دينشر لحتى نعمل يعني نوع من التكيف او التعود، ما نكسر حلقة التعود اللي بيكون المريض بالنسبة له الكومبليت دينشر جدا تجربة يعني غير لطيفة في البداية، فمحتاجين نحن انه نعزز فكرة التعود والتأقلم. من بعدها طبعا بننفذ هاي التوصيات. اخر شيء بدي اقوله انه نحن محبذ انه نطلب من المريض يراجعنا في السنة مرة. الهدف هو انه نوضح له انه النسج اللي حامله للكومبليت دينشر والعظم ممكن يتعرض للامتصاص، ممكن يتعرض لتغير في الابعاد، فضروري نحن انه كل سنه نشوف المريض ونشوف انطباق الكومبليت دينشر، نشوف الاوكلوجن وكل ما يتعلق فيه، وانه الامور تمام. وفي حال لاحظنا اي تغير في هذا الامر ممكن نحن نلجا للتبطين اللي راح اخصص له طبعا محاضره فيما بعد. بهذا الشكل نكون استكملنا كل التوصيات اللي ممكن نحن تلزم للمريض. بنعلم طبعا المريض كيفية إدخال الجهاز وإخراجه، ويطبق أمامنا هذا الأمر، وبنخبره أنه عملية ارتداء الجهاز ونزعه قد تكون في الأول يعني شوي متعبة أو مؤلمة أو غير مريحة. مع الوقت حيتعود ويصير يقوم فيها من دون حتى التفكير. آخر شيء بدي أحكي عن اللواصق. بالنسبة لللواصق ممكن استخدامها، شرط أنه تستخدم بطريقة صحيحة. تستطب مع أسناخ مثلا ممتصة بشكل كبير، مع مرضى عندهم اضطرابات عضلية عصبية من الصعب الاعتماد على أنه نحن يحصل تحسن أو تأقلم من خلال المنظومة العضلية العصبية مثل ما حكينا على مستوى الخدين والشفاه واللسان. ممكن نستخدمها أيضا عند في حالات جفاف الفم، لأنه بنعرف دور اللعاب الحاسم في ثبات اللعاب. أهم شيء برجع بقول أنه استخدام اللواصق يكون بطريقة صحيحة وبالمكان الصحيح، بمعنى أنه ما نستخدمها مع أجهزة سيئة الانطباق لحتى نثبت أجهزة سيئة الانطباق، لأنه رح تؤدي لكومبليكيشنز جدية في بعض الأحيان وتكون أسوأ من عدم استخدام الكومبليت دينشر. طبعا من الممكن أنه تزيد البعد العمودي، بننتبه لهذا الأمر. مهم أنه نحن نطلب من المريض لما يضع اللاصق يضعها على الجهاز بعد تنظيفه وتجفيفه. تنحط على الجهاز جاف، بنحط تقريبا نقطة بثلاث مناطق، يعني في المنطقة الأمامية والمنطقتين الخلفيات، وممكن نحط عند قبة الحنك، وبكمية قليلة لما يفرش الجهاز المريض لما يضع الكومبليت دينشرز تفرش على الميوكوزا وبتقوم بدور يشبه دور اللعاب. هي مبدأ عملها أنه هي بتزيل الفقاعات بين الميوكوزا والكومبليت دينشر، وبتزيد خواص الالتصاق ولزوجة اللعاب. طبعا تتوفر إما على شكل بودرة أو كريم مثل ما بنعرف. ممكن يكون الكريم أكثر ثباتا وبيعطي فترة ثبات تأثير أطول، فممكن نحن نختار حسب ما نحتاج. بالنسبة لإزالة اللاصق نطلب من المريض أنه يزيلها بقطعة شاش تحت تيار ماء قوي، ونبتعد عن إزالتها بالفرشة لنفس السبب اللي حكيته أثناء تنظيف الجهاز، لمنع حدوث خدوش على سطح الجهاز تؤدي لتراكم الطعام وحصول إريتيشن للميوكوزا. أكتفي هذا القدر، أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. نتابع إن شاء الله في كومبليت دينشرز ونحكي عن بعض الاختلاطات والمشاكل اللي بيرجعوا لنا فيها مرضى الكومبليت دينشرز وكيفية التعامل معها، ونحكي أيضا عن ريلايننج وريبيزنج في قادم الأيام. مجددا لايك، الاشتراك، المشاركة والتعليقات للمساهمة في انتشار القناة. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.